السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى السلام. ازيكم حبايبي؟ عاملين ايه؟ ان شاء الله تكونوا بخير. النهاردة ان شاء الله مع بعض فيديو جديد، يا رب ان شاء الله ينال اعجابكم. النهاردة عايزين بقى نشرب الفراخ بتاعتنا حاجة كويسة هتزود المناعة بتاعتهم، وهتخليهم ما يبقاش عندهم اي امراض، وتفتح شهيتهم للاكل، وهي العسل الاسود. هنا بنبدأ نحط العسل الاسود في الطواجن زي ما احنا شايفين كده، وبنحط لهم بنزوده ميه، ما بنحطش عسل اسود خام. وهنا كنت انا طبعا عصرة طماطم وحطيت لهم على العلف، حطيتها قلبتها على العلف، وبنحط لهم الاول للاكل، وبعد كده بنحط لهم الميه. او ممكن لو انتي حاسه ان الكتاكيت بتاعتك تعبانه شويه، ممكن تحطي لها العسل الاول. بس هو انا عندي الحمد لله الكتاكيت زي ما انتم شايفين كده زي الفل، ما فيهاش اي حاجه. فانا حبيت احط لهم الاول ياكلوا، وبعد كده احط لهم الميه بالعسل. طبعا احنا كل يوم بنعمل حاجة جديدة للكتاكيت، لان الجو طبعا متقلب، الجو مش مستقر، ان هو لا شتاء ولا صيف، الجو شوية بيبقى حر شوية بيبقى برد. فاحنا بنبدأ عشان نرفع المناعة بتاعت الطيور بتاعتي، ان انا بحط مرة حلبة، بحط مرة عسل اسود، مرة تانية نحط حاجات تانية. المهم ان احنا بنحاول نرفع مناعة الطيور بتاعتنا بحاجات موجودة في البيت، حاجات مش مكلفة وحاجات موجودة في البيت. هنا عندي في الرف دوت اللي هي الكتاكيت الصغيرة زي ما انتوا شايفين كده، دي حطها لوحديها، وبحط لها اكلها والمية بتاعتها. وعندي الرف اللي فوق دول حاطه فيهم الكبار اللي كنت جايباهم قبلهم شوية. هنا بوريكم البلكونة، لان في ناس بتقولي احنا يعني انت مش معقول انت مش مربيه في البلكونه، انت عامله عشه في مكان. لا، انا بوريكم ان هي في البلكونه، لان في حد بعت لي وقال لي انت مش مربيه في البلكونه، انت مربيه في مكان تاني غير البلكونه. لا، انا بوريك ان انا مربيه في البلكونه. يعني انت ممكن تستغلي البلكونه بتاعتك، تاخدي جزء منها وتربي في البلكونه عندك. مش شرط يبقى عندك سطوح او مكان واسع ان انت تربي فيه. ممكن زي ما انا عامله كده، بتاخدي كورنر في البلكونه وبتعملي فيه زي رفين، وبتربي فيهم، وبتنضفي. طول ما انت بتنضفي كويس، عمر ما هتلاقي فيه اي ريحه خالص، وهتلاقي ما فيش اي حاجه خالص هتضايقك من تربيه الطيور. وهتلاقوني في اخر الفيديو اهوت انا بفكركم برضو تاني ان انا احط العسل دوت حاجه كويسه جدا، وفي فيتامينات وفي حاجات كويسه جدا ان هي بترفع من مناعه الطيور، فانا بفكركم بيها تاني. اتمنى ان شاء الله ان الفيديو بتاعي يكون عجبكم، ما تنسوليش في اللايك والاشتراك، وان شاء الله تكون الفيديوهات بتاعتي بتعجبكم. استودعكم في رعايه الله. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.